شرف شرف يا سيدي. اهلا ام عماد. شرف شرف يا سيدي. Salut France. Salut chérie. Imagines-tu, Camilla? Qu'est-ce qu'il y a? Les femmes de Damas ont entré la guerre. Non. Les femmes damascènes? Comment? Nous avons découvert que les attentats étaient par deux filles. C'est pas vrai. Je te dis. Ne t'inquiète pas. En tout cas, calme-toi. Bon. Écoute-moi, Camilla. Je t'écoute. Essaie. Dans tes discours avec les femmes de Damas, parle. Oui, oui, oui. Laisse-moi cette affaire. Un prix d'argent peut-être. D'accord. Quelle moquerie. Quelle moquerie. ما راح تقولي وين اراضي الحيوان؟ برجع وبقول لك يا سيدي، من ايام وشهور ما بان علي. كذابه. الله وكيلك ما بعرف وين اراضي. يعني ما عم يجي على البيت؟ كيف بده يجي هو ملاحق يا سيدنا؟ طيب محشي. والله لا قلت لك اياهم يا مو، لسه ما شافوا شيء. حاضرين الغداء. لا. السلام عليكم يا ابو عزيز. وعليكم السلام. تفضل شيخنا، قرالي هالخبر لشوف. خير يا ابو عزيز؟ شو خير؟ خبر بيحط العقل بالكف. اللهم اجعله خير. خبر ما بيسر بنوب. شو ها؟ شو رأيك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. عجيب. لك يا رجال يا رجال يا بضايات يا أهل الشام يا أهل الإيمرية، لك تعوا اسمعوا هالسمعة. سمعنا يا أبو قاسم. الفرنساوي حاطط جائزة 10,000 ليرة للي بيعطي معلومات عن الصبيتين. هدول مو صبيتين، هدول بطنتين. الله يحييهم ويحيي البطن اللي حملهم. امين. الله يحيي البطن اللي حملهم. لك لازم يفهم الفرنساوي انه بنات الشام مو ساكتين كمان. صبيتين عاملين العمايل بالفرنساوي، يا عليم الله شي بيرفع الراس. ربي من عنده يحميهم، قولوا امين. امين يا رب. اسمعوا يا رجال. اسمعنا. روحوا نخبر ابو العباس بهالخبر الحلو. يا بس ابو العباس لسه ما اجى على الفرن. لك هلا لمحته فايت على الفرن، امشي. روحوا لك. هذا الخبر. وينك يا ابو العباس؟ بعد العمليات التخريبية التي قام بها صبيتان دمشقيتان مجهولتي الهوية ضد عدد من الشخصيات العسكرية الفرنساوية رفيعة المستوى. شو رأيك بهالخبر عميم؟ والله يا عميم شغلة بتحط العقل بالكف. لا مو بس هيك، ورسالة شديدة اللهجة الفرنساوية. ايه نعم سيدي. طيب الله يجيب العواقب سليمة. امين يا رب العالمين. والشام مقبولة من باب المحرابة، والناس مو عاطين فرحتهم لحدا بهالصبيتين اللي مكركبين الدنيا فوق راس الفرنساوية. لا ما صارت من قبلك ابو حميد، حريم تهز اركان الفرنساوية. لك بيني وبينك لو ما كانوا موجعين هون ما كانوا اعلنوا عن هالمبلغ المحرز بالجريدة. معلوم موجعينهم، لكن موجعينهم ولعنين افطاسهم كمان. لك قولتك مين بيكونوا هالصبيتين؟ اخوات الرجال. شاميات، شاميات لك ابو حميد، شاميات والله محيا اصلهم وفصلهم. لك والله شغلتهم كبيرة، كبيرة كثير. بتعرف لك ابو حميد؟ قلي. مو شيء بيحز بالنفس انه حريم تهز عرش الفرنساوية وامثالنا قاعدين؟ شو قصدك؟ ما بعرف، ما بعرف. تعوا يا بنات ابو طالب، تعوا تعوا اقروا شو مكتوب عليكم بهالجريده. شو مكتوب؟ ان شاء الله. بعد ما رجعت من السوق فت على قهوة الحارة، لقيت اثنين افنديه عم يحكوا هذا الحكي بصوت عالي، قلت لهم من شان الله تدخلت عليهم يعطوني الجريدة، جبتها مشان تقروها، سمعوها سمعوها لامرع ومطالب شو مكتوب عنكم بالجريده. خير خير ان شاء الله خير. بعد العمليات التخريبية التي قامت بها صبيتان دمشقيتان مجهولتا الهوية ضد عدد من الشخصيات العسكرية الفرنسية رفيعة المستوى، قررت السلطات الفرنسية العليا منح جائزة مادية قدرها 10,000 ليرة سورية لمن يدلي بمعلومات عن الصبيتين اللتين تقومان بالأعمال التخريبية، تفيد بالقبض على الصبيتين حيتين أو ميتتين. ولي على قامتي على هالخبرية. سلام القوم من رب رحيم، فضايل الله والرسول على الخبرية. شو بكم ناقصتوا انتوا التنتين؟ لازم ترفعوا راسكم، ترفعوا راسكم بالشيء عم يعملوها البطلتين هدول. شو هالحكي يا ابو مرعي؟ بدك يعني افرح لخبرية بتجيز موت او اسر بناتي؟ مشهر ابن مرة يقرب على ظفر من خلفة ابو طالب. هدول اخوات رجال، هدول كل الشام عم تتغنى فيهم وتقول الله محيي البطل اللي حملهم، الله محييكي يا ام طالب ومحيي ابو طالب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله على هالخبرية. الشام فخر العرب مثل بياديهم، ما يوم جاه العدا. هالشغلة بتحط العقل بالكف يا جماعة. شو هالحكي؟ معقول؟ الله يتلطف فينا. يعني صبايا يفوتوا على بيوت العسكر؟ اي والله لسه ما صارت. طيب شو رأيك بهالقصة أنسة كاميليا؟ Bon، طالما بدأوا بعض نساء دمشق بمحاربتنا معناته الأمور رح تكون أسوأ من هيك بكتير. ناقصنا نحن، مو ناقصنا بنوب. يعني نحن بهالكام أزعر مو مخلصين. بتعرفوا أنا ماني خايفة غير هالفصعونتين يعدوا غيرهم وتصير الشغلة موضة بقى. لا يو، أعوذ بالله، يا ساتر يا رب. مشان هيك لازم نتعاون لحتى نقدر نكشف هالصبيتين ويكونوا عبرة لغيرهم. أهلين وسهلين. صباح الخير يا ميت، أهلين وسهلين، تفضلي تفضلي. يزيد فضلك، شو وين الأنسة كاميليا؟ ليك ها رح نادي لها. أنسة كاميليا جاهزة ومجهزة. أهلا وسهلا جميلة خانم، شرفتينا. يا صباح الورد والفل والياسمين يا كاميليا خانم. مو معقول ما أحلى كلامك. أم عماد ساوي لنا قهوة إذا بتريدي. تفضلي ارتاحي، يزيد فضلك. الله يجيرنا من البلاء الأعظم. يبليكي بقتلك يا جميلة، ما بيجي منك غير المصايب. الله أكبر يا وطن، اسمك مطرس بالذهب والنضال. الله أكبر يا وطن، يوم الوغى ننده.